السفينة اللي استحقت لقب تايتانيك الحقيقية اتصنعت بعد غرق الأسطورة بحوالي 20 سنة، واللي اتسمت على اسم الملكة الإنجليزية ماريتك. المرة دي السفينة كانت أعظم من تايتانيك الأصلية بمراحل، تايتانيك اللي خلت صانعها يفتخر بيها ويقول عنها كلام كتير وفي الآخر غرقت. اتصنعت بعدها ومحت أسطورة تايتانيك لأنها تفوقت عليها في كل حاجة. كانت أضخم من تايتانيك بحوالي 120%، أسرع منها مرة ونص، طولها كان هيوصل لنفس ارتفاع برج ايفل لولا ان الحديد خلص منهم فقفلوا شغلهم على كده. استخدموها استخدامات مدنية وعسكرية، والاهم من كل ده انها لسه فوق المية.